سلام طعني هبلنا زخبركم تخاتاتلتي لسان تقارو زيناتاتنا يزعلت حزنا مصينا لنا فلماقن اند ارستاتهم بيرو دحننات كنصلان مكيرنا يكنصلا سكواد كمز الاخات حبير جيتاتو اسفانا باسمرا مقعزو سعيو ناي سممعنت سند كمز فرمتها قليص تقراي العلاونتها تخبر سراوي تقراي مصوعتها كمز قربتها حبير حدش ودب جيتاتو ردان زمرحو حالفتن بزملكات تكوس حبريتها تلاقيو ኤርትራን ሕወሓት ድጋፋ ከም ዝገልጽ ተፈሊጡ ዝብሉን ካልኦትን ኣለውና ሕጂ ድማ ናብ ዝርዝሮም ፈርማግን ቻናልና ሳብስክራይብ ንምድላዋትና ድማ ላይክን ሼርን ብምግባር ቤተሰብ ይኹኑ ሰናይ ምክትታል بيرو دحننات قنصلا نمكر ناي قنصلا اسكواد كمزلاغات حبيرو مرصا بورد ኢትዮጵያ ነው ዶ ሕወሓት ሰሪዛካ ኣለኹም መባሎ ሓድሽ ነገር ከም ዘይኮነን ተስቢት ክግበረሉ ከም ዝጻናሐን ምሁራት ገሊጽ እታም ምሁራት ወሲኾም ከም ዝገለጽዎም ሕወሓትን ፌደራል መንግስትን እተራኸቦም ቀጣን መንገዲ ውዕል ፕሪቶሪያ ከም ዝኾነት በመግላጽ መረጻ ቦርድ ኢትዮጵያን ሕወሓት ሰሪዛኪ ንመባል ስልጣን ከም ዘይብሉ ሓቢሮም ስለዚ ድማ አብይ አሕመድ በወገን መረጻ ቦርድ ገይሩ ዘመሓላለፈ ውሳነ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ካልኣይ ጆኖሳይዳዊ ኮይናት ንምኽፋት ትልመ ከም ዘለዎ ዘመላኽት ስለዝኾነ ተጋሩ ሓድነትና ክነጠናኸር ፀውዕ በአብይ አሕመድ ዝምራሕ ስርዓት ብልጽግና ከቢድና ይቁጠባ ስለዘጋጠሙ በልዕና ክንሓድራ ይኽኣልናን ብዝብል ኣብ ኢትዮጵያ ማዕበላዊ ሰልፍታት እንዳተኻየዱ ይርከብ ብፍላይ ድማ ሰብ ሞያ ሕክምና ኢትዮጵያ መንባራ ይኽኣልናን መንግስቲ መፍትሒ እንተዘይሂብና ስራሕና ክነቋርፅ ክንግደድ ኢና ብምባል ኣብ ሙሉእ ኢትዮጵያ ሰላማዊ ሰልፍታት እናካየዱ ይርከቡ ስለዚ ድማ አብይ አሕመድ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ጦርነት ክኸፍት ትልሚ እንተሃለወካ ነቲ ጦርነት ዝሽከም ቁጠባ ስለዘይብሉ ሕወሓት ዝሓዘቶ ትልሚ ናይ ምፍጻም ዕድል ከም ዝረኸበት ተንተንቲ ይገልጽ እቶም ተንተንቲ ወሲኾም ከም ዝገለጽዎ ሕወሓት ምዕራብ ትግራይን ካልኦት ዝተወረሩ ግዛኣታት ትግራይን ብምምላስ ካብ ህዝቢ ትግራይ ሲኢናቶ ዝነበረት ድጋፍ መሊሳ ክትረክብ ከም ትኽእል ሓቢር ስለዚ ድማ ሕወሓት አብይ አሕመድ ምስፋኑ ብዘካየዶ ዘሎ ውግእን ብቁጠባን ተዳኺሙን ሰራዊቱ ሰልቺዎን እናሃለወ ሕወሓት ክወስዱ ዝግብኦ ስጉምትታት ብቁጥ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ጎና ክዓስል ክትገብሮ ከም ትኽእል ምኽራምና ለገስ ይርከብ እዚ ከም ዘይሎ እናሃለወ አብይ አሕመድ ምስቶም ናብ መቐለ ዝኣተው ፌደራል ፖሊስ ናይ ቅንጸላ ኣስኳድ እውን ከም ዝለኣኸን ካብ ወታደራዊ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ይረድእ ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝሕብሮ እዚ ብሄራዊ ድሕንነት ኢትዮጵያ ናብ መቐለ ዝተለኣኸ ናይ ቅንጸላ ስኳድ ኣብ ልዕሊ ደገፍቲ ጌታቸው ረዳ ዝኾኑ መራሕቲ ትግራይ ቅንጸላ ብምክያድ እቲ ቅንጸላ ብመራሕቲ ሕወሓት ከም ዝተፈጸመ ናይ ሚድያ ሽፋን ብምሃብ ህዝቢ ትግራይ በዓሉ ንባዕሉ ንምብላዕ ዝዓለመ ከም ዝኾነ ተፈሊጡ ስለዚ ድማ ወና መራሕቲ ደቡብ ትግራይን ኣብ መቐለ ዝርከቡ ኣንጻር መራሕቲ ሕወሓት መርገፂ ዘለዎም መራሕትን ዓላማ ዝገበረ ቅንጸላ ከም ዝኸውን ዝረኸብናዮ ሓበሬታ ይረድእ ብፍላይ ድማ መራሕቲ ደቡብ ትግራይ አንጻር መራሕቲ ሕወሓት ተደጋጋሚ መግለጽታት የውጽኡ ስለዘለዉ ናይ ብልጽግና ናይ ቅንጸላ ስኳድ ኣብ ልዕሊ ሕወሓት ደቡብ ትግራይ ቅንጸላ ብምክያድ ሙሉእ ህዝቢ ደቡብ ትግራይ كأمس أمه حزب تجري ككفافل تلقى حزم كم استلأخوته جليسون سلزم حزب تجري نيبلسكنا مسارح كي يخون تنقى كجبر كم زلوا أتتحاسب زول سيرا بلسكنا كفشلا كم زجبان مهارات ጌታቸው አሰፋና በአስመራ መጓዕዞ ሲዒቡ ናይ ስምምዕነት ሰነድ ከም ዝፈረመ ተሓቢሩ ኣብዚ ሕጂዋን በአብይ አሕመድ ዝምራሕ ስርዓት ብልጽግናን ፖለቲከኛታት ኦሮሞና ብልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ሓድሽ ናይ ጥፍኣት ሴራ ሒዞም እንተመጹ በውልቀ መላኽ ኢሳያስ አፈወርቂ ዝምራሕ ሻዕብያ ጎነ ህዝቢ ትግራይ ከም ዝስለፍ ከም ዝተረጋገጸ ዝረኸብና ይሓበሬታ ይረድ በውልቀ መላኽ ኢሳያስ አፈወርቂ ሰራዊቱ ኣብ ጎነ ሰራዊት ትግራይ ክስለፍ ዝወሰነን ህዝቢ ትግራይ ሓሊ እንተይኮነስ አብይ አሕመድ ሎሚ ህዝቢ ትግራይ ኣጥፊኡ ጽባሕ ድማ ወደብ ዓሰብ ምኽንያት ብምግባር ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ወራር ከካይድ እዩ ኢሉ ስለዝኣመነ እዩ كبرون ليقاوند بوليتيكا جليز أبي أحمد علي حجي قداي تقرأي كلمة يهاب بومبر إرتران مورار نعمتات مدلوات كجبر كم زسنا حيفل ونحلم بوليتيكينيات أورمون أبي أحمد ودب عصبنا بإثيوبيا كتملس بمجار أبي أحمد نقص نقصتي إثيوبيا تباهيلون بوزع عمتات كنقصن حفت إثيوبيا نمقص زارن كم زخانن دا تجلت الصنحي حجز ترخب حبريتا كم زجلت أجيتاتو أسفنا وأسمرا مجوعز سيعبونا يسمم معنا سنة كم زفرمت حبيرون كفل فلاتنا استرخب حبريتا كم زجلت أجيتاتو أسفنا وأسمرا استوقع زلهم خنيات كبوليتيكاي قديات مفصام بتوسع نحكي من أوصورا كم زلوا تجلس أو بمسارات أتي استرخب حبريتا جيتاتو أسفا كو عرب بزمصو حخايم نحكي من أوصورا كم زتتحازة فليت عند حرقة حكي من رمامس هاجراوي دحنا نتي إرترا يخون مسملكاتهم العلوات مرحتي إرترا زتتات كم زكايد زرخونا حبريتا يرد
اتزتتات دماناي سممعنا سند كفرم تثبيت كم زجبر مشروع فلفلات يحبروا أتا مشروع فلفلات وسهم كم زحبروا مسجيتاتو أسفا كالوت لعنوات مرار حوحات ونو أسمر أصل استوعزوا عبس ممعنات كم زبز إحنا تجلس أيرك أزي سممعنات حوحات شعبيان تتفري مرما سرعة ترات كيلو أب كبير متصوري أصل زعتو نهزب تجري زواج العقم كم زسأن لك أونت بوليتيكا جليس أم بأنصار دمام راح تحوحات سراوي تمحيزة مستورة جزءات تجري خاملسون تاريخ وعدل كم زرخب أتملك أونت بوليتيكا وسهام جليس أم كمن هاي لدبيت باشا دستاز بحلو دقفت حوحات أتعقد إمزول تاريخها وعدل مرحت حوحات كتقاملو كم زقب أمز أوعتها النقرب يركب زم دقفت حوحات كم زقالت وقت تجري ستورة رجزاتها مملاس طرحن تيكون حجر نهم سرات عدل رخيوة سلزلة مرحت حوحات عدل كباخن وكم زي بالله متنقطها النحاب يركب تجري الألاون تخبر سراوي تجري مصوعتها كم زقربة تحبيره بجنرال مقبي هيلة مرح أرم سبعة حرز من معنات وعلى بريتوريا ون بزح جننات كم زفت سمعت زرخونا يحاوري تيرد بأبي أحمد زمرح سرعة رات كيلو قبل على أرم سبعة كبيت كسارة خبط صحي جبر له خيّة كبل بميديا كم زتلافا لفاز فلات كما قال أبي أحمد علي جنرال مقبي هيلا مس مرح تفانا بمتحوارن مرح تفانا ناي أمرار حد قاف بمقبارن أبل على سراويت إثيوبيا متقعدات كفت سمن تفتنا جنرال مقبي هيلا زمرح سراويت هون سوزة تحاور صنفني حيل فانا بتدقاقا من النادم ساسنا نركب قبل الجليز أي قاب كل رام حراس ترخوا حبريتا كم زحب روجن صنفني حيل فانا بزكاي دوم زولو ناي دبيا متقعدات سراويت إثيوبيا خبر تكسارات يقات ما كم زلو بفيديو استحجزه مرداتات النغربة كم زركب بفلاي دما ببجزيو زمارخ زولو بس سراويت إثيوبيا زدنقص كم زخنن أبي أحمد حزز جبوتا كم زسأنا الناتج أبي يركب حج خاب معراب تجري استرخوا حبريتا كم زقلص أدم سراويت تجري معراب تجري مليسنا مقوز زار أب تخكلنا أمناس لزلوا من سي تجري نمسلهم نخل عالم أوعسا كم زقربته فلي أتي استرخوا حبريتا وسيخو كم زقلص أرم سبعة بجنبارتا كذا وسندس بهالجزاتها بمقوز زارنا وحمران مكسكاست زاست سب كم زلنا مفلات تخيل كاب قالت في الفلاتنا استرخوا حبريتا كم زقلص أدم كلتا كفلوت أورات إيرترا بأمنا حجر كم استسقع تحبي إذن بأنفت معراب تجري مالت وين بأمنا حجر استسقع كفلوت أورات إيرترا أنت زي تعرف زي مسل كوينات أنت تجميرو نسراوي تجري تجافنا مهاب كم زخانة تفليت كاب معراب تجري استرخوا وسخ حبريتا كم زقلص أدم أتي أب سودان زنبرة كفال سراوي تجري ون وسناي جدا من سوات كم استسقع تجليز أب سودان زركب سراوي تجري بسراوي بلتسجنان مشارختهم بالقفعي أب معراب تجري كاوس تجافو سبيلات بهوات استرافو مخانهم في الفلات يحبر أب سودان زركب كفال سراوي تجري أب قن بجنرال البرهان زمرح سراوي سودان تسلي في واقع كم زلوا بعمات الجنرال حمدان داقالو كستات كقرب صنحي يخون برك صاب حجن خص عمات الجنرال حمدان داقالو زرقاقص حابريتا بزخون يكون علم لخو زي شراو أكال كم زي وصن جنرال حمدان داقالو أبلعلي سراوي تقراي زقربا خصين كاو حق زرحا كم زخون اندا تقلص أي ركاب زيناتاتنا يزعلتنا زي أمي موصل نيرم سلام كتتالكم نمسكن سلام